كاميرا تشع موبايلك ولك. ليش، شو بدك فيه؟ بدي شوف شو يلا ما رح تعمل، قل لي. ايه ايه، هلا احزري شو؟ 1 2 3 4. لا غلط، ليش عم كذب؟ والله ما فتح. احزري شو ما عاد غيرتها، 5 6 7 8. لا هيك كمان غلط، ليش هيك؟ شو القصة؟ يمكن غيرته من يومين. جربي 0 0 0 0. 0 0 0 0. غلط، هي الجهاز مبسوط هيك؟ ما فيني اشوف شي هلا. يا الليلة. ليش كل شوي عم تغير كلمة السر تبعك؟ احكي لي شو في؟ ولا شيء، حفاظا على الخصوصية، يعني الأمان. يعني إذا أنا شفت موبايلك شو راح يروح من حياتك؟ خصوصيتي. بلا ماشي، أنا بجيك. سيري. نعم مدام. شو كلمة السر تبع موبايل؟ أنا بحبك يا هالة. ولي السلام عليكم.